اهلا اهلا اهلا، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ واش ما عرفتينيش ولا ما شفتينيش؟ ما يصب عليك بنادم ما تشوف فيك محمى. نعم. قلت لك تفاجأت بهذا الجمال هذا. شكرا. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ العائله، la famille؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. معك شي واحد لا؟ لا، غير انا. لا يا فراك عارف. كتكيفي. ايوا تكيسي على داك الصدر، مازال غادي ترضعي به الدراري. والله يجعل البركة في حليب ال pharmacien. عندك الصحه، اقول لك انت عوجه، تقول ناسين فيك شي جلبه. شنو قلتي؟ قلت لك حليب pharmacien مصوبينه نصارى، حق لك انت كتشبي شي قوريه ديال الكابون. كتحمق بالضحك. اي تنتي بزاف العالم بالله. انت beau gosse. ياك؟ surtout بلا الحياه. ياك؟ شحال من مرة كندير لك ناشطة في les photos. ربي يخليك، كنشوف كل شيء. عرفتي علاش مخلي اللحيه؟ حيت 90% كنشبه لامي. لا لا، بصح ضحكتيني. كلشي الضحك دابا اللي فيا، القهوة كلها كتشوف فينا. بغيت نسولك في الفيسبوك، انستغرام، تويتر، واتساب، نفس الصويره، وكنشوف هل الاسم واش ديالك ولا لا؟ لا، كاميليا هذا اسم الدلع، هزين عليا صحاباتي. عاون الاسم الكريم؟ سميتي عائشه. عائشه، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان من الخلق. نينو، كتفهم في الدين؟ لا، كنفهم في كل شيء. انا الحمد لله دوزت كاع المشاريع وعندي عمارات واسهم في البرصه، ربنا كثير. وين داك الشيء ديال المواليه ما كنسالو فيه حتى شي حاجه. انا النهار الاول ما قلبت عليك شاركت عليك 20 صباط و30 صنداله. خليك ليلي. يعطيك السر، عرفتي كتحمري. قولي لي، بغيت نسولك، خدامه، كتقراي، ولا في مدار الشمس دوري معاه؟ شنو نقول لك؟ دابا انايا تزوجت بولد جيراننا ياك، ولد معايا جوج دراري ومشى حرق للطاليان وهرب، خلاهم واحلين فيا. ما حيلتي ليهم، ما حيلتي الفكره، ما حيلتي les couches، ما حيلتي الماء والضو، خلي الله. ايوا ديهم العسكر. لا لا، ديهم العسكر، ديهم العسكر. عندك شي كارو؟ كاين كارو. لا لا لا، بغيت نسولك، ما جاكش الجوع؟ غتحكمي على الجوع؟ بغينا ناكلو شوية ديال الطعام، نشاركو الطعام. كاين نجيب لك شي حاجة حليوه، كيكس، بيموكس، ها كعكن، ها؟ غنقول لك واحد القضيه، غدير مزيان مشيتي دبرتي لنا دابا واحد جوج مسمنات ودومونديتي على واحد البراد ديال اتاي، حطهم لينا في الطابله، ديك الساعة تحطو مزيان. هي اللي ما تعاودش نسمن ولا غادي تاخذوا اليوم مع ال garçon؟ انا غادي نمشي ونجي، ما تبقاي هنا. انا جاي، انا جاي. فردة، مدينة الزواج، مدينة الصاحب، السلام عليكم. ها.